w-394.com. استقبل يا كلب. MB Iraqi Rappers، MB Iraqi Rappers، Mr. Leon، Mr. Leon. ساعة يقول عن نفسه ملك، ساعة يقول عن نفسه قائد، احترنا في تفسير عقلية الحقير. ساعة اصله عراقي، ساعة اصله بريطاني، مو معروف اصله من فصله. ابن الخنزير، تردني اكشف كذباتك قدام المجتمع كله. الف صوت تحط بصوتك على مود تخشنا بال diss. للاسف انا من الناس معتبرك فيك رجوله، راح اكشف المستور واخلي الكل يحس. اخذ نفس واحبسه قدام انسان ادرسه. راح اقول لك كلمتين واني قدهم يا مكنسه. خلتني بعنصريتي هذا لانك معجب فيا. اذا ناوي تنغزني تذكر انك بين ايديا. نفس الشياطين تقول لي شنو تعني لك لارا، نفس الشياطين تقول لي ما معنى هالعباره. في امكم راس شبيهة ملايين، دخيل الرقص الاصلي ابوك يا غبي. مين اسمك؟ ما له داعي بالراب العراقي كله، اصلا انت مالك داعي بالراب العراقي من اصله. انا اللي كنت اشهد له بتاريخه او صوته وفعله، انا اللي كنت احسب له الف حساب من قال وسوى. اسمك ما له داعي بالراب العراقي كله، اصلا انت مالك داعي بالراب العراقي من اصله. انا اللي كنت اشهد له بتاريخه او صوته وفعله، انا اللي كنت احسب له الف حساب من قال وسوى. تريدها فضايح ما عندي اي مانع، ابوك مطلق امك وانت دايح في الشوارع لانها فاتحه صالون واسمع على اسم امك. عندي تاريخكم كله بتسجيل صوتي انا بضحك. من قال لك يا ابن الكلب انت قدي بهالفن؟ انت وذاك الصعلوك كلكم عندي خدم. ركز لي بهاي الكلمه واشرب لك كاسه مي مضبوط. اخوك اعترف انك انت واحد جاي لا شغله ولا عمله، عقل ناقص للكب، لا اصل ولا فصل، عائله دوم تنسب. شكلك مبعوص مبعوص مدعوس مبعوص مدسوس مني راجع عن.